وين خلاص. يا اخوان، هسه الدول الجوار دي بذمتك، انت بتقول جيش سوداني، تحقرك ولا ما تحقرك؟ ثاني انت بتدفع عليه قيمه؟ والله اي دوله ممكن تعبرك وتجي تستلم منك اراضيك، تستلم منك الحدود اللي هي زمان بتقال، والله بتسويها. زمان قال الناس في رجال، في جيش سوداني بقاتل، لكن بالمستوى ده هل في جيش بقاتل؟ هل في جيش بيحمي السودان؟ وين الجيش اللي بيحمي السودان ثاني؟ في جيش بيحمي السودان؟ السودان بيحميه منو؟ ها؟ بيحميه منو؟ الجاهزية. في قوة بتحمي السودان؟ في قوة بتدافع منها؟ عشان كده هم انتهوا من حاجة يقول الجيش. كان خلوه بهيبته كده، بدنبوبته كده، حاجة يقول له دنبوبه، الدنبوبه هم ما بيعرفوها ونحن بنعرفها. كان بسترته كان بيقولوا في جيش سوداني بيحمي الحدود وبيحمي البلد، لكن هسه هل ثاني في جيش بيحمي حدود؟ في جيش بيحمي السودان؟ بالمستوى ده؟ ها؟ انتهوا من الفلول الكيزان عشان مصالحهم الخاصه، عشان يرجعوا دولة 56 انتهوا من الجيش. والله يرحم الجيش، قول الله يرحم الجيش، الله يرحم الجيش، قول والله يرحم الجيش، الله يرحم الجيش. الجيش انتهى ولا ما انتهى؟ السودان فيها جيش ثاني؟ ها؟ ولا فيها جماعة؟ غير الجاهزية في جيش ثاني؟ بس الله يرحم الجيش، والله يرحم شهداء قوات الدعم السريع، الله يرحم الشهداء ويتقبلهم، والجرحى ربنا يشفيهم، عودة حميدة للمفقودين كلكم. ونحن والله مؤمنين بالقدر، ما بنتباكى اصلا. زول مات بنقول مات في واجب، ما بنتباكى اصلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.